محمد عبد الرحمن آدم من السودان. كنت أشعر بحقيقة ألم في الركب، والألم ده له فترة طويلة جدا، يعني حوالي 10 سنوات أو أكثر. كان الألم بسيط. كل ما أبذل مجهود على افتراض إنه أو أتريض رياضة، على افتراض إنه يعني بكون كويس، لكن الألم يزيد. عندي قريب لي جاء هنا، جاء بنغلور هنا، وده لأول مرة أعرف إنه اسم المستشفى اللي هو مانيبال. شجعتني إنه أنا أجي بنغلور هنا، وفعلا جيت وقابلت الدكتور كمار، رجل بشوش، رجل ممتاز، رجل يؤدي واجبه بشكل ممتاز جدا. Mr. Abdul, aged 65 years, a resident of Sudan, was suffering from advanced osteoarthritis and angular deformity of both his knees for the past 7 years. He was recommended a bilateral total knee replacement in his hometown. He sought consultation for further management in Manipal Hospital Whitefield. كل التفاصيل، وابتدى يعمل لي التحاليل والصور الأشعة والحاجات الكثيرة. وأنا حقيقة عندي برضو ضغط وسكري، وبعد الوضع الصحي بتاعي الحرج ده عمل لي العملية، والجرح الآن يعني خلاص بقى ممتاز وتماس، بقى شفاء تام يعني الحمد لله رب العالمين. الناس كان يعني بعد ما تتعمل العملية الواحد يمكن ما يقدر يتحرك في فترة بسيطة، لكن أنا في خلال 3 أسابيع الحمد لله، خلال 3 أسابيع فقط مشيت بدون مساعدات، سواء كان المشاية أو العصاية. والحمد لله الآن أنا كنت حقيقة الأرجل بتاعتي كلها يعني ما كانت مستقيمة، هسه الآن الأرجل مستقيمة. Mr. Abdul is a known diabetic and hypertensive. In such patients, it is paramount that they maintain an active, healthy lifestyle, thereby achieving optimal control of his blood sugar and pressure, which in turn helps to reduce the consumption of medications. With him, where he was finding it difficult to walk beyond few steps, a bilateral total knee replacement was a good solution to achieve painless mobility, deformity correction, perfect alignment, and improve his physical activity. لما دخل العملية كنت خايفة خوف شديد شديد شديد، لكن الحمد لله لما طلع من العملية وفرحت فرح شديد، والعملية تمت بنجاح والحمد لله. شهر وكم أسبوع الحمد لله الجروح كلها الحمد لله رب العالمين في صحة وعافية والحمد لله. Normally, for any patient post-surgery, we prescribe a walker support for about 3 weeks and change over to an elbow crutch until they're confident and comfortable to walk unaided. Every patient is different and progression through the physio protocol may differ. أنا يعني بصراحة ممتن جدا للدكتور كومار، ممتن جدا للمستشفى، ممتن جدا للعاملين في المستشفى، ولكل السيسترات ولكل الممرضات ولكل اخواننا ناس العلاج الطبيعي وكل الذين تعاملوا معنا، والناس الفحوصات وكل الناس تعاملوا معنا مع تعامل ممتاز جدا، فلهم مني الشكر الجزيل، واتمنى انه ان اتواصل معهم. فده بالنسبه لي انا افتكر انه ناس العلاج الطبيعي لهم دور فعال جدا، لهم دور ممتاز جدا في انه انا اكون كويس في فتره وجيزه جدا. The initial aggressive physio rehabilitation, which concentrates on range of movements and strengthening, is quite a painful task. A bilateral total knee replacement in selected and indicated patients is a boon which reduces the hospital stay and is also quite cost effective. We at Manipal Hospital Whitefield are fortunate to have a dedicated pain management team who utilize multimodal analgesic administration, which makes the patient's post-operative period comfortable and pleasant. Thanks to medical tourism, we are able to provide quality health care and cater to needy patients from across the globe. وأنا إن شاء الله من جانبي أي شخص يحب يجي هنا الهند أنا حادله يجي لهذا المستشفى. أنا بفتكر إنه مستشفى راقي جدا، مستشفى نظيف، مستشفى ممتاز، مستشفى أفتكر أنا ما شفت المستشفيات الثانية، لكن أنا بعتقد إنه المستشفى الأول في الهند على ما أعتقد. فأنا أحس إن شاء الله ناسنا هناك برضو أي زول مريض داير يجي الهند هنا إن شاء الله
حيث يجي يتعالج في مستشفى مانيبال هوسبيتال إن شاء الله.